عسلامة، أنا حلمي بالطيب، bac sciences، قريت في lycée بني خيار وسمعت ب Leaders University اللي هي في domaine gestion باهية برشا، فما des profs باهيين برشا. يا اخي جيت نقرا لهنا و effectivement اللي سمعت عليهم لقيته. كان الجو باهي برشا مع اصحابي اللي نقرا معاهم، مع البروفات كانوا باهيين يعاونونا برشا، واللي اخترته لقيته لهنا في ال fac، وفرحان برشا خاطر ال fac عاونتنا برشا باش نكملوا العام تاعنا بالكدا كيما بديناه كيما كملناه. قرينا à distance، قرينا présentiel هنا في ال fac، وكان عام باهي برشا والحمد لله جبت moyenne باهي. ونحب نقول اللي خذاو الباك سنة ولا اللي عندهم باك قديمة ينجموا يجيو يقراو بحذانا لهنا Leaders University، surtout جماعة اللي تحب ال gestion ننصحهم على الاخر. فما finance، comptabilité، كيما انا باش نقرا comptabilité. Leaders University la bonne adresse، مرحبا بكم معنا ان شاء الله.